بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم طلاب تانية اعدادي مرة تانية. النهاردة ان شاء الله هناخد the cube root of rational number. ما تنساش تدعمنا بلايك وشير وسبسكرايب في القناة عشان نستمر في شرح ماث تانية اعدادي. النهاردة ان شاء الله هنعرف ازاي نجيب الكيوب روت للراشنال نمبر، ويعني ايه كيوب روت للراشنال نمبر. احنا كنا درسنا قبل كده السكوير روت اوف راشنال نمبر. النهارده ان شاء الله هنكمل وناخد نفس الفكرة برضو على الكيوب روت للراشنال نمبر. The cube root of rational number A. لو انت عندك نمبر A وهتاخد له كيوب روت، معناها ايه؟ معناها انك هتجيب النمبر its cube is equal to A. يعني مين النمبر اللي its cube is equal to A؟ رمزه هتاخد نفس الرمز اللي انت درسته في السكوير روت، بس في 3 هنا، دي تقراها the cube root of A. طيب اديني اكزامبل. لما اقول لك كيوب روت اوف 1، طب دي معناها ايه؟ هيبان التعريف ده من خلال الاكزامبل. The cube root of 1 معناها what number times itself is equal to 1. يعني ايه النمبر اللي لو عملت له كيوب الناتج equals 1؟ هتلاقيه طبعا equals 1. هيبان اكتر في الاكزامبل التاني. The cube root of 8. ايه النمبر اللي لو عملته النمبر ده times itself يعني هيتكرر معاك 3 مرات equals 8؟ هتلاقيه 2. 2 times 2 times 2 is equal to 8. يبقى 2 cubed is equal to 8. يبقى معنى كده the cube root of 8 is equal to 2. ايه النمبر اللي لو عملت له كيوب الناتج هيديك ال 8؟ يبقى هو ال 2 ده اسمه the cube root of 8. كمان example the cube root of 27. برضو what number times itself is equal to 27؟ هتلاقيه 3. ده بيفكرك بحاجة اسمها the volume of the cube. لما كنت بتجيب الفوليوم في الكيوب في grade 6 كنت بتقول its each length times itself. النمبر ده بقى كان 27. يعني لو انت عندك كيوب its each length is equal to 3 سنتيمتر وهتجيب الفوليوم، كنت بتقول الفوليوم is equal to 3 times 3 times 3 is equal to 27. طب انا لو اديتك بقى 27 وقلت لك دي الفوليوم للكيوب، طب الايدج لينث هو ايه؟ فدي عمليه عكسيه لعمليه الكيوبينج. العمليه العكسيه ليها هي الكيوب روت. يعني انا هنا كاني بسالك على الايدج لينث، هو بيديني الفوليوم ويسالني على الايدج لينث. عشان تجيب الايدج لينث اوف ذا كيوب just take the cube root of the volume. يبقى بنقول تاني the cube root of 27 is equal to 3. كمان example the cube root of 64 is equal to 4. The cube root of 125 what number times itself هيتكرر 3 مرات is equal to 125 is equal to 5. دي الحاجات المشهورة. كمان في حاجة مهمة جدا هي ما اتذكرتش هنا بس هتلاقيها في الاكزامبلز بعد كده. لو النمبر اللي تحت علامة الكيوب روت نيجاتيف برضو الناتج هيبقى نيجاتيف. يعني لو قلت لك the cube root of negative 27 هتقول لي negative 3. the cube root of negative 64 is equal negative 4. ودي هتقابلني دلوقتي حالا في الاكزامبل. اول اكزامبل معانا موجود في كتاب المدرسة، بيقول لي complete the table. هنا مديني النمبر وهنا عايز يجيب الكيوب روت. طيب تعال نجيب الكيوب روت للنمبر 8. طبعا هو كلنا عارفينه is equal to Mr. 2. يبقى انا هكتب هنا 2. The cube root of 125 لسه قايلينه من شوية is equal to 5. The cube root of negative 27 is equal to negative 3. طيب احنا هنعمل العكس بقى، كأنه هو بيقول لك اداك الكيوب روت is negative 10. طب النمبر هو كان كام؟ يبقى علشان تجيب العكس بتعمل كيوبينج، يعني بتقول له كده اللي هنكتب هنا negative 10 cubed. يبقى معناها negative 10 times negative 10 times negative 10. طبعا هيكون negative 10 times 10 times 10 is equal to 1000. يبقى اللي ناقص هنا 1000. النمبر ده 3 and 3 over 8 ده بنسميه mixed number. طب الميكسد نمبر ده علشان تاخد له كيوب روت لازم تحوله الاول لفراكشن. طب نحوله لفراكشن ازاي؟ هتعمل 3 times 8 وبعدين تعمل adding ل 3. 3 times 8 equals 24. 24 plus 3 is equal to 27. يبقى ده في الاصل 27 over 8. بعد كده هتبتدي تاخد الكيوب روت. الكيوب روت بالنسبة لل 27 هتلاقيها 3 والكيوب روت لل 8 هتلاقيها 2. يبقى الناتج عندي هيكون 3 over 2. نيجاتيف 8 over 125 في الأول هيبقى نيجاتيف. ليه؟ لأن ده نيجاتيف.
بالنسبة لل 8 2. بالنسبة لل 125 هتلاقيها 5، يبقى نيجاتيف 2 over 5. برضو نفس الحكاية لو النمبر هو اللي غايب وعندي الفاليو بتاعت الكيوب روت، يبقى علشان تجيب النمبر كل اللي عليك انك هتعمل كيوبنج لل6. طب يبقى كيوبنج لل6 معناها 6 تايمز 6 تايمز 6. طبعا كلنا حافظين الحاجات المشهورة is equal to 216. لو مش عارفها ممكن تستخدم الكالكوليتور برضو مفيش مشكلة. نيجاتيف 4 علشان تجيب اللي ناقص هنا هيبقى نيجاتيف 4 كيوب. خد بالك هيطلع نيجاتيف لان احنا اخدنا اصلا اي نمبر بتلاقيه نيجاتيف والباور بتاعه اود 3 مثلا يبقى لازم يطلع نيجاتيف. طب 4 تايمز 4 تايمز 4 is equal to 64. يبقى النمبر اللي ناقص هنا هتلاقيه على طول مستر 64 او نيجاتيف 64. ما تنساش النيجاتيف معلش. The cube root of 216 is equal to what? Is equal to 6. The cube root of 0.001. خد بالك بقى لو احنا خدنا 0.001 وحبيت نكتبها على هيئة فراكشن هتبقى 1 over 1000 وبعدين تاخد لها الكيوب روت. معنى كده ان هي تبقى 1 over 10. 1 over 10 as a decimal يبقى 0.1. لو استخدمت الكالكوليتور برضه مفيش مشكلة صح. هنا عندي نمبر نيجاتيف 27 هيبقى نيجاتيف 3. طب لو انت عندك variable او عندك رمز او سيمبل زي a x y z وعندك باور، الباور ده عشان تاخد له كيوب روت كل اللي عليك بتكتب الرمز زي ما هو اللي هو a وبعد كده تاخد الباور ده divided by 3 اللي جوه على اللي بره اللي جوه على اللي بره، يبقى 6 divided by 3 is equal to 2. يبقى negative 3a squared. Next exercise complete the following. Number 1 بيقول لي the cube root of a cubed يبقى على طول هتبقى equals a. بيقول لي هنا the cube root of negative 125 بس خد بالك انك انت عندك ايه؟ عندك absolute value. هو هنا انا عايز النمبر اللي تحت العلامه دي، العلامه دي هي السكوير روت، يبقى لازم اجيب الناتج هنا كام؟ الناتج هنا هيبقى the absolute value of negative 5 اللي هي هتطلع ب 5. ال 5 دي علشان تجيب الناقص تحت علامه السكوير روت هتنزل ال 5 ديت عباره عن 5 تايمز 5 او 5 سكويرد، يبقى اللي ناقص هنا هيكون 25. سهله جدا. دي نفس الحكايه هجيب الفاليو لدي والفاليو لدي وبعدين اعمل subtraction. The cube root of 27 هتلاقيه 3. The cube root of negative 27 هتلاقيه negative 3. خد بالك بقى انك هتعمل subtract، يبقى النيجاتيف داخل على النيجاتيف هتبقى بوزيتيف، هتبقى 3 plus 3. 3 plus 3 is equal to 6. يبقى الناتج النهائي اللي هتكتبه هنا is equal to 6. نفس الحكايه the cube root of negative 1 هتلاقيه negative 1 بس خد بالك انك انت عندك نيجاتيف بره يبقى هخليه بوزيتيف minus the square root of 1 هتلاقيه 1 يبقى اصبحت 1 minus 1. نيجاتيف دخل على النيجاتيف هيبقى بوزيتيف. 1 minus 1 is equal to 0. يبقى الناتج هنا هيديك 0. هنا هنجيب الفاليو بتاعت دي هتبقى 4. كلنا حافظين سكوير روت او الراديكال ل 16 هتلاقيها 4. طب ال 4 دي is equal to the cube root of what؟ عشان تجيب اللي ناقص هنا كل اللي عليك انك هترجع ال 4 دي تحت هنا معمول لها كيوبنج، يعني 4 كيوبد. طب 4 كيوبد بكام؟ ب 64. الحاجات المشهوره معناها 4 تايمز 4 تايمز 4 يبقى الناتج هنا 64 او النمبر الناقص هنا 64. The cube root of 27 هتلاقيها 3. The cube root of 64 هتلاقيه 4. طب 3 minus 4 is equal to what? Is equal to negative 1. يبقى الناقص هنا هتلاقيه negative 1. Cube root أو square root of 64 هتلاقيه مستر 8. 8 times 8 is equal to 64. طيب cube root of 64 هتلاقيه 4. خد بالك هنا square root وهنا cube root. 8 minus 4 is equal to 4. يبقى الناتج عندك هيبقى equals 4. الجملة الأخيرة جملة مهمة جدا. أنت عايز تجيب الناتج اللي هنا. طب اللي هنا يبقى أنت هترجع ال 5 دي معمول لها كيوبد. يبقى النمبر 64 دي plus what is equal to النمبر كله بكام؟ ب 5 كيوبد اللي هي ب 125. لو افترضنا إن النمبر الغايب ده بإكس، عشان تجيب الإكس كل اللي عليك إنك هتقول له 125 minus 64. تعمل subtraction وتجيب الناتج مفيش مشكلة. 5 minus 4 1. 2 minus 6 it doesn't work هتبقى 12 minus 6 is equal to 6. يبقى الميسنج نمبر هنا هتلاقيه 61. جملة مهمة وبسيطة. Next exercise choose the correct answer. بيقول لي the cube root of negative 8 squared.
الافضل حاجه انك تجيب الفاليو بتاعت دي، هتلاقيها 64. يعني انا هكتب كده 64 وخد بالك لسه هتجيب لها الكيوب روت. طب الكيوب روت لل 64 بكام؟ ب 4. خد بالك هنا الناتج هيطلع بوزيتيف. ليه؟ لانها معموله سكويرنج، يعني مش هتختار نيجاتيف 4. اوعى تتلخبط فيها. نمبر 2 بيقول لي the cube root of 1 over 8 squared. نفس الحكايه برضو، هتجيب الفاليو لدي. يعني 1 over 8 squared دي معناها 1 over مستر 64، وبعدين هتاخد لها كيوب روت. طب الكيوب روت ل 1 over 64 ب 1 over 4، يبقى الانسر عندك هتكون 1 over 4 اللي هي البي. بعد كده كيوب روت اوف نيجاتيف 64 هتديك نيجاتيف 4 بلس سكوير روت لل 16 هتلاقيه 4. طبعا any number plus its additive inverse is equal to 0. ما تنساش الحته دي مهمه جدا. يبقى الانسر عندك هتكون ايه؟ the root of 25 is equal to 5 minus the cube root of negative 125 هيديك نيجاتيف 5. خد بالك نيجاتيف داخل على نيجاتيف هتبقى بوزيتيف، يعني الناتج هنا هيبقى 5 plus 5 is equal to 10. طبعا هو ما كانش كاتب هنا البدائل او الاي والبي والسي، بس الناتج هنا هتلاقيه 10. نمبر 5 بيقول لي the square root of negative 2 squared. مهمه جدا دي ممكن تيجي بطريقتين. ده عباره عن الابسولوت فاليو للنيجاتيف 2، يعني هتطلع 2 مباشره. لو انت مش عارف كده هتعملها سكويرنج هتديك 4، وبعدين هتاخد لها الراديكال هيديك 2 برضو نفس الحكايه. يبقى 2 بلس the cube root of negative 2 cubed دي برضو بنيجاتيف 2. سهله جدا. لو برضو جبت الفاليو بالنسبه لنيجاتيف 2 كيوبد بنيجاتيف 8 وبعدين خدت لها كيوب روت هتديك نيجاتيف 2. هي مفيش مشكله. any number plus its additive inverse is equal to 0. يبقى الانسر عندك هتكون دي. نمبر 6 3 and 3 over 8 دي خدناها في الجدول لو فاكرين. هتحولها الاول لفراكشن، بعد ما تحولها لفراكشن هتبقى 27 over 8 وبعدين هتاخد الكيوب روت بلس دي هتحولها لفراكشن هتسهلها على نفسك يبقى 25 over 100. خد بالك انك انت عندك هنا كيوب روت وهنا سكوير روت. هنا طبعا هتديني 3 over 2. طب وهنا هتديني 5 over 10. خد بالك ان 3 over 2 دي معناها 1 and 1 half، و5 over 10 دي معناها 1 half. طبعا 1 ونص ونص يبقى الناتج equals 2 على طول 2. يبقى الانسر عندك هتكون سي. نمبر 7 انت هنا عندك multiply، يبقى انت لازم تعمل multiply وبعدين تاخد الكيوب روت. طيب عشان تسهل الموضوع على نفسك او انت ما انتش عارف تعمل multiply هتحاول ده هي بس تخليها fraction. يعني تخليها fraction يبقى 1 over 1000 وبعدين times 1 over 8 مع الكيوب روت. يفضل بقى انك تاخد الكيوب روت دي تايمز دي، وصح برضو. بس الكلام ده ما تعملوش لو كان عندك adding او subtracting، ما ينفعش تعمل الكلام ده. لكن هنا متاح ليك ما دام عندك تايمز تعملها عادي مفيش مشكله. من ده هيطلع 1 over 10 ومن ده هيطلع 1 half. سهله جدا. 1 over 10 times 1 over 2 دي ب 1 over 20. يبقى الانسر عندك هتكون 1 over 20. تعال نشوف نمبر 8 بيقول لي the cube root of 1000 times the cube root of negative 8 مستر 1000 اللي هي 0.008. انا يهمني ان انا هجيب الكيوب روت دي هعملها 8 over 1000. خد بالك بالنسبه لدي هتطلع 10 times. ليه؟ لان مكتوب هنا times. دي هتبقى نيجاتيف 8 over 1000. بالنسبه لنيجاتيف 8 هيبقى نيجاتيف 2 الكيوب روت ليها. ال 1000 ده هيبقى 10. تشطب ال 10 مع ال 10 يبقى equals نيجاتيف 2. لما تبص في الاختيارات مش هتلاقي الاختيارات نيجاتيف 2، فالاختيارات دي مش مظبوطه عذرا لهذا الخطا، بس الاجابه عندك هتكون نيجاتيف 2. Next exercise number 9 بيقول لي cube root of negative 27 plus square root of 12 and 1 over 4 plus cube root of 0.125. لازم تجيب الفاليو لكل واحدة فيهم وبعدين تعمل adding. بالنسبة للأولانية negative 27 هتاخد لها cube root هتديك negative 3. 12 times 4 is equal to 48 plus 1 49. 49 over 4. ما تنساش 49 الكيوب روت ليها هتلاقيها السكوير روت ليها هتلاقيها 7 والفور هتلاقيه 2 يعني 7 over 2 بلس دي هتبقى 125 over 1000. بالنسبة ل 125 الكيوب روت هتلاقيه 5. ال 1000 هتلاقيه 10. هتحاول تبسط دي شوية. دي هتبقى نيجاتيف 3 بلس 7 over 2 دي معناها 3 and 1 half بلس دي ب 1 half. هتبسط شوية نيجاتيف 3 بلس دي هنعملها 3 بلس 1 half وبعدين بلس 1 half.
هتلاقي عندك نيجاتيف 3 وبوزيتيف 3 يروحوا مع بعض، 1 half plus 1 half is equal to 1. يبقى الانسر هنا هتكون عندك ايه؟ نمبر 10 بيقول لي if negative root 25 is equal to the cube root of y. عايز الفاليو of y، لازم تجيب الفاليو هنا الاول. الفاليو هنا نيجاتيف 5، عشان تجيب اللي تحت علامة الكيوب روت يبقى دي هترد هنا او هتنزل هنا تحت العلامة كيوب، يعني نيجاتيف 5 كيوب هيديك نيجاتيف 125 اللي هي نيجاتيف 5 تايمز نيجاتيف 5 تايمز نيجاتيف 5. يبقى الإجابة عندك هتكون دي. نمبر 11 بيقول لي اف اكس كيوبد از ايكوال تو 64. انا عايز روت اكس، يبقى انت لازم تجيب الاول الفاليو بالنسبه لاكس. خد بالك بعمل ايكويشن اكس كيوبد از ايكوال تو 64. عشان تحل الايكويشن دي بتاخد الكيوب روت للناحيتين للطرفين، يعني هاخد الاكس كيوبد هاخد لها كيوب روت، وال 64 برضو هاخد لها كيوب روت الناحيتين. طيب هنا هيديني اكس، طب وهنا هيديني ايه؟ هيديني 4. يبقى الاكس هنا ب 4. طب انا عايز روت اكس، يبقى روت اكس دي معناها روت 4. طب روت 4 بكام؟ ب 2. يبقى الانسر عندك هتكون 2. برضو نفس الحكايه هنا، the cube root of x Mr. raised to the power 6 هيديك الاكس وتاخد ال 6 divided by 3 is equal to 2. عشان تجيب اللي تحت الروت هتعمل لده سكويرنج، يعني هتبقى x سكويرد مستر تايمز x سكويرد، يبقى هيديني x raised to the power 4. يبقى الانسر هنا هتكون x raised to the power 4 اللي تحت علامة الروت، ما تنساش. يبقى الانسر عندك هتكون دي. نمبر 13 سهلة جدا، اخدنا الفكرة بتاعتها قبل كده في جريد 7. بيقول لي fx over 3 is equal to 9 over x squared. انا عايز الفاليو of x. هنا هتعمل كروس برودكتس عشان تعدل شكل الايكويشن شويه، هتبقى x times x squared هتديك x cubed. ال x cubed is equal to 3 times 9 27. لسه حلينا من شويه، قلت لك x cubed is equal to number، على طول take the cube root of both sides، يبقى على طول ال x عندك is equal to 3. يبقى الانسر عندك هتكون B. Next exercise, find the value of x in each of the following. Number 1 بيقول لي the cube root of x equals 5. عشان تتخلص من الكيوب روت بتعمل كيوبنج للطرفين، او الاسهل انك تودي ال 5 دي معمول لها كيوب، يبقى اصبح ال x is equal to 5 cubed. طب 5 cubed بكام؟ كلنا عارفين 5 cubed is equal to 125. يبقى الانسر ال x is equal to 125. Number 2 برضو نفس الحكايه، بس move 3 to the other side to be added. يبقى أصبح عندك cube root of x is equal to Mr. negative 1 plus 3. يبقى cube root of x ما تنساش is equal to negative 1 plus 3 is equal to 2. يبقى على طول ال x هنا is equal to what؟ is equal to 8. يبقى أنا جبت ال x ب 8. Number 3 نفس الحكاية برضو أو نفس الفكرة، يبقى negative 3 هي نفس الإجابة على فكرة أو نفس السؤال، يبقى برضو ال x هنا هتطلع لك ب 8، ما فيهاش مشاكل. طيب next بيقول لي cube root of x is equal to negative 1 over 4. عشان اجيب ال x هاخد negative 1 over 4 اعمل لها cubed. طب اعمل لها cubed يبقى هتطلع لي ب negative 1 over 64 اللي هي 4 times 4 times 4. Number 5 x cubed is equal to negative 8. دي سهلة، take the cube root of both sides هتلاقي ال x is equal to the cube root of negative 8. يبقى ال x على طول is equal to negative 2. Number 6 x cubed is equal to negative 8 برضو متكررة، يبقى ال x is equal to cube root of negative 8 يبقى is equal to negative 2. Number 7 cube root of x equals negative root 4. هجيب الفاليو دي هتلاقيها negative 2، يبقى أصبح cube root of x is equal to negative 2. عشان تجيب ال x هنا just cube negative 2، يبقى negative 2 cubed اللي هي هتطلع لك ب negative 8. سهلة جدا. x cubed equals 64 حلناها ورا، عشان تجيب ال x just take cube root of both sides يبقى هتقول له 64 وبعدين تاخد لها الكيوب روت، طبعا كلنا حافظين الحاجات المشهوره is equal to 4. x cubed is equal to 64 برضه نفس الحكايه، يبقى ال x هنا is equal to 4. Next exercise بيقول لي find the solution set of the following equations. يعني هتكتب هنا solution set، لازم اللي يطلع لك يكون value يا مستر is an element of Q اللي هي الراشنال نمبرز. x cubed plus 27 is equal to 0. عشان تجيب الفاليو بتاعت ال x move 27 to the other side with inverse sign. يبقى ال x cubed is equal to negative 27. عشان تجيب الفاليو of x هتاخد take cube root of both sides، يبقى هتقول له negative 27 وبعدين تاخد لها الكيوب روت، يبقى ال x على طول is equal to negative 3.
Negative 3 is an element of Q. صح مظبوط. يبقى solution set is equal to the set of negative 3. Next number 2. 8x cubed plus 7 is equal to 8. أول خطوة move 7 to be subtracted. يبقى هكتب كده 8x cubed is equal to 8 minus 7. يبقى 8x cubed is equal to مستر 8 minus 7 كلنا عارفين equals 1. طب الخطوة اللي بعد كده إيه؟ divide both sides by 8 اللي هو coefficient of x cubed. يبقى هصبح عندي هنا x cubed is equal to 1 over 8. عشان تجيب ال value of x take the cube root of both sides هتلاقيه ب 1 half. 1 half is an element of q. يبقى على طول the solution set is equal to مستر the set of 1 half. اللي بعد كده مهمة جدا، هيديك براكت والباور للبراكت 3 وميديك نمبر هنا هتلاقي النمبر ده ليه كيوب روت 343. لو جبت الكيوب روت بتاعته هتلاقيه is equal to 7. يبقى هتقول لنفسك كده by taking the cube root of both sides. مش لازم تكتب بس انت افهم الطريقة جاية ازاي. لما تاخد كيوب روت لبراكت والبراكت ده raised to the power 3 هيديك اللي جوه البراكت the expression inside the bracket. the expression inside the bracket اللي هو x plus 3. يبقى انا هكتب كده x plus 3 is equal to the cube root of 343. من الحاجات المشهورة هتلاقيها موجودة عندك في الاكسرسايزز كتير. 7 x plus 3 equals 7. يبقى الاكس على طول تطلع ب 4. just move 3 to the other side to be subtracted. يبقى الاكس is equal to 7 minus 3. يبقى الاكس على طول عندك is equal to 4 is an element of Q. يبقى خلاص هكتب solution set is equal to the set of Mr. 4. بناخد application على الكيوب روت. الابليكيشن ده بيتكلم على الكيوب اللي انا قلت لك عليه. عشان تجيب الفاليو بالنسبه للفوليوم بالنسبه للكيوب، لو اداك الايدج لانث بتقول its each length times itself times itself. يعني كنا درسنا قلنا الفوليوم is equal to s times s times s. ساعات تسميه s او l اللي يريحك. يبقى الفوليوم هنا is equal to s cubed. طيب العكس بقى، لو انت عايز الاس اللي هي الايدج لانث بتاخد الكيوب روت للفي اللي هي الفوليوم. هو ده اللي احنا هنعمله. المسألة دي بتتحل بطريقتين. الطريقة الأولانية إنك هتقول له على طول هو find the edge length. يبقى هتقول له ال edge length is equal to cube root للنمبر ده اللي هو 15 and 5 over 8 وتاخد cube root. كده أنت خلصت الإجابة في خطوة واحدة. طيب عشان نجيب الكيوب روت للكلام ده هتقول له 15 times 8 الأول، 15 times 8 وبعدين plus 5 عشان تحولها لفراكشن. 8 times 5 أنا معيش كالكوليتر للأسف. 8 times 5 is equal to 40. Write 0 and keep 4. 8 times 1 is equal to 8 plus 4 is equal to 20. 120. يبقى 120 plus 5 يبقى 125. يبقى خد بالك، يبقى تكتب 125 over 8 وبعدين تاخد الكيوب روت. طبعا هتديك 5 over 2. 5 over 2 دي معناها 2 and 1 half سنتيمتر. هو كاتبها كيوبك سنتيمتر يبقى تكتب له هنا سنتيمتر. الطريقة الثانية انك هتكون equation. هتقول له كده let Mr. the edge length is equal to s. يبقى معنى كده ان ال s cubed is equal to النمبر ده اللي هو 15 and 5 over 8 هي نفس الحكاية. يبقى ال s cubed is equal to طبعا دي ب 125 over 8 احنا جبناها قبل كده. يبقى علشان تجيب ال s هتقول له the cube root of 125 over 8 يبقى على طول is equal to 5 over Mr. 2 يبقى هيديك 2 and 1 half centimeters. Next exercise بيقول لي find the total area of a cube whose volume is 216 cubic centimeter. نفس الحكاية. هو هنا طالب التوتال اريا. لو فاكرين التوتال اريا بالنسبة للكيوب the area of one face times 6. ليه؟ لأن احنا عندنا 6 faces بالنسبة للكيوب. ففي الأول لازم تجيب الإيدج لانث. يبقى أنا هكون equation الأول. هقول له كده let the edge length نفس السؤال اللي فات بس يعني متغير شوية. طالب التوتال اريا. edge length of the cube is equal to s. يبقى خلاص s cubed is equal to ده الفوليوم 216. يبقى على طول ال s is equal to the cube root of 216. يبقى ال s is equal to 6 centimeters. انت كده جبت ال edge length.
هتضطر تجيب بقى مين؟ هو مش عايز طبعا، هو عايز التوتال اريا، يبقى هتقول له total surface area. لو حافظين الرول هيبقى 6s squared. الاس squared دي the area of one face. لو مش حافظ تقول له area of one face وبعدين times 6، مفيش مشكلة. يبقى هتبقى equals 6 times، طبعا s squared الاس ب 6 squared، يبقى 6 times مستر 36. خد بالك ان هي هتبقى 6 كيوبد برضو، يعني 216. بس هنا الفرق بين ده وبين ده ان ده كيوبيك سنتيمتر، طب ده هيبقى ايه؟ سكوير سنتيمتر. طب ليه؟ لان ده اريا مش فوليوم. اخر اكسرسايز معايا بيقول لي the cube of number equals 27. خد بالك هو ما اداكش النمبر، هو اداك الكيوب اوف ذا نمبر. find the square of this number. عايز السكوير بالنسبه للنمبر. انت هتقول له let the number is equal to x. let the number is equal to x. طب معنى كده its cube is equal to what؟ طبعا كلنا عارفين معناها x times x times x، يبقى x cubed. طب هو بيقول لي its cube is equal to 27، يبقى معنى كده ان x cubed is equal to 27. كلنا حفظنا ازاي نحل الايكويشن دي by taking the cube root of both sides. يبقى ال x is equal to the cube root of 27. خلاص يبقى ال x is equal to 3. النمبر ب 3 بس هو مش عايز ال x، ده هو عايز the square of this number، يبقى هو عايز ال x squared. يبقى ال x squared is equal to 3 squared. طب 3 squared بكام؟ ب 9. يبقى انت هتقول له كده the square of the number or the given number is equal to 9. بكده يبقى احنا انتهينا من درس النهارده، نلتقي على خير ان شاء الله في الدرس القادم. ما تنساش لو عجبك الفيديو تعمل لايك وشير مع اصحابك، سبسكرايب في القناه.